السلام عليكم ميناسان، رمضان مبارك وكل سنة وانتم طيبين. فيديو النهاردة هيكون بالتعاون مع زوجي العزيز نور الدين. لو انتم اول مرة تشوفوني اهلا بيكم. اسمي سارة، مصرية متزوجة ياباني، وحابة اشارك معاكم عن يومياتي والحياة في اليابان. لو لسه ما اشتركتوش يشرفنا انكم تشتركوا في قناتنا، وياريت تشغلوا رمز الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات اول باول. ودلوقتي لايك على السريع ويلا بينا نبدأ الفيديو. كل سنة وكل الأمة الإسلامية بخير، ويرب يكون رمضان بالخير على الناس أجمعين يا رب. الأسبوع اللي فات شاركت معاكم الحاجات اللي اشتريتها اللي هستخدمها النهاردة في الفيديو. هسيب لكم اللينك. أول حاجة علقتها هي الستارة اللي بتنور، أخذت وقت شوية علشان بتتركب على الهوك بتاع الستارة نفسه. كان لازم نفك الستارة ونركبها الأول وبعدين نركب الستارة مرة كمان. وده كان شكلها النهائي. انا بحب قوي الضوء اللي بيبقى اصفر او الضوء الورم اكتر من الابيض، معرفش مرتبط معايا انه ضوء رمضاني. بعد كده هي البالونات دي على شكل رمضان مبارك. للاسف منصحش اي حد بيها لانها فرقعت واحنا بننفخها، يعني انا لازقه الجزء اللي اتقطع منها وشويه والهواء هيخرج خالص منها، وحتى تاني يوم كان بدأ اغلبهم الهواء يروح منها، مع اني ربطتها من عند البلف بتاعها، مع ان هي اصلا مصممه ان هي ما تتربطش، بس كنت بحاول اخلي الهواء جواها اطول فتره ممكنه. وده الشكل بتاع البالونات تاني يوم بالظبط. بعد كده استخدمنا الهوك ده علشان نعلق انوار على شكل هلال ونجمه. في اليابان ممنوع ندق اي مسامير في الحيط او في البيبان، فعلشان كده بستخدم الهوك ده، هو لزق من الاتجاه التاني. طبعا علشان نور اطول مني هو اللي علقها، وانا بس كنت بفك السلك من بعضه. انا بحب جدا الاضواء في رمضان والفوانيس بالاخص، والضوء الاصفر عكس الابيض بحسه شتوي اكتر. يا ريت تشاركوني في الكومنتات عملتوا ايه للزينه، وايه اكتر حاجه عجبتكم، ولو في اي افكار اخدتوها من الفيديو يا ريت تشاركوني بيها على الانستجرام. هسيب لكم هاشتاجات ليا انا وكوكي تقدروا تستخدموها عشان يوصل لنا كل المشاركات بتاعتكم. هسيب لكم كل الهاشتاجات في الكومنتات المثبته. وده الشكل النهائي. بعد كده الديكور الخاص بالسفرة، طبعا اللي مسؤول عن تأمينات النظافة هو نور. اول حاجة احطها هي مفارش السفرة، بعد كده الصينية اللي على شكل هلال ونجمة، بعدين السلك بتاع النور. لو انتم في اليابان هو متوفر في دايسو. بعد كده البونبونيرة دي جبت منها 3. والفانوس الصغير ده متوفر برضو في دايسو، جبت منه 2. حسيت الصغير شكله احلى ومش زحمة كده. والكبير حطيته في المطبخ. بعد كده الشمعة دي هشغلها كده قرب الفطار، ريحتها تحفة جدا. لو انتم في اليابان انصحكم تجربوها. انا هشيل اللزق اللي عليها بالمناسبة لانه مش عاجبني شكلها. انا هستخدم البونبونيرة دي اني احط المكسرات الشوكولاتات والتمر، عشان بعد الفطار لو ما عملتش حاجة حلوة حسنا ان نفسنا في حاجة حلوة يكون موجود حاجة نقدر ناكلها سريع كده.
وده الشكل النهائي. وكمان لو عندكم اطفال تقدروا تجربوا الفكرة دي، وهي انكم تستخدموا الشمع الالكتروني تفاديا لفضول الاطفال او حتى حيوانات زي القطة، لان القطط فضولية شوية. بعدين في ركن الصلاة جبت الصينية الكبيرة دي، حطيتها على راك عالي عشان بس هي تبقى مرتفعة عن الارض شوية، واحط فيها المصاحف والسبح وكده. ده المصحف بتاع نور مترجم باللغة اليابانية، بيكون عبارة عن تفسير الآيات، سبب نزول كل سورة، هي مكية ولا مدنية وغيره. بيساعد نور كتير لأنه مش قوي قوي في اللغة العربية الحقيقة. وده المصحف بتاعي، ده أول ما نور أسلم اشتراه حوالي من 11 سنة قبل ما نعرف بعض أصلا. فأنا بحب أقرأ فيه علشان يعني جزء من الثواب يكون موهوب لي. وانا ونور نظرنا ضعيف جدا، فلازم واحنا بنقرأ يكون المصحف قصادنا، وعلشان كده مش عندي حوامل مصحف، لازم نبقى احنا ماسكينه بايدينا عشان نبقى شايفين كويس. بس هو جنب ركن الصلاة عشان نفتكر نقرأ الأوراد بتاعتنا بعد كل صلاة. وده الشكل النهائي. واخر حاجة حطيتها هي المخدات دي، في حالة حد حب يقعد على الارض ويقرأ، وكمان هما شكلهم كيوت يعني لايقين على المود. اخر حاجة هو المطبخ، وحطيت فيها زينة النجوم دي. وكده فيديو النهاردة خلص. يا ريت تقولوا لي في الكومنتات ايه اكتر حاجة عجبتكم، وتشاركوني كل اللي عملتوه لرمضان على الانستجرام. هتلاقوا الهاشتاجات في الكومنت المثبت. كل سنة وانتم طيبين ورمضان مبارك عليكم، واشوفكم الفيديو الجاي.